السلام عليكم. علشان نعدل سلوك الطفل لازم نمشي على خطوات عملية معينة. أول خطوة عندنا هي تحديد السلوك، يعني أحدد السلوك اللي فيه مشكلة أو اللي محتاج لتعديل. ولو الطفل ده عنده أكتر من سلوك، يعني عنده أكتر من سلوك مضايقني أو أكتر من سلوك عايز أشتغل عليهم، هبدأ بالسلوك الأقوى أو السلوك اللي مسبب ضرر أكبر ليا وللطفل. هختار السلوك ده واحدده، وبعد كده هبدأ أقيس عدد مرات تكرار السلوك. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مثلا لو الطفل ده بيعض أو بيضرب أو بيتف أو بيعمل أي حاجة من الحاجات دي، هبدأ أحدد السلوك ده بيتكرر كام مرة من الطفل في اليوم، وأبدأ أقيس في الأسبوع السلوك ده عدد المرات اللي حصلها اللي اتكرر فيها، أو المتوسط بتاع تكرار السلوك كام مرة. وأبدأ أسجل كمان ايه اللي حصل قبل ما الطفل يقوم بالسلوك ده، وايه اللي حصل بعد ما قام بالسلوك، يعني ما قبل السلوك وما بعد السلوك. هسجل كل ده واسجل عدد مرات تكرار السلوك. انا هنا بحدد السلوك، يعني دي اول نقطة عندي. لسه حددت السلوك اللي انا عايز اشتغل عليه او مجموعة السلوكيات، واخترت السلوك الاقوى. بعد كده هقيس عدد مرات حدوثه. بعد كده نروح للخطوة التانية بقى. تاني نقطة عندي هي سبب السلوك. الطفل احنا اتفقنا ان هو بيضرب او بيعض. طيب ايه الدافع اللي بيخلي الطفل ده يقوم بالسلوك ده؟ ده اللي احنا عايزين نحدده في الخطوة رقم 2. عايز احدد سبب السلوك او الدافع اللي بيدفع الطفل ده انه يقوم بالسلوك ده. هل الدافع ده ان هو شاف حد مثلا بيضرب فضرب زيه، شاف حد بيعض، او انا وانا بلعبه بعضه مثلا فهو بيكرر السلوك او بيعكس السلوك؟ هل شاف باباه مثلا بيعض اخوه او بيضرب اخوه او بيضرب الام او اي حاجة من الحاجات دي فهو بيكرر السلوك؟ هل الطفل ده قام بالسلوك ده، يعني ضرب اخوه مثلا قبل كده وانا ضحكت له فالطفل ابتدى يفهم ان ده سلوك سليم فبدأ يكرره؟ ابدأ اشوف كل الاسئلة دي وابدأ اوصل للدافع اللي بيخلي الطفل يقوم بالسلوك. تالت خطوة عندنا هي تحسين البيئة. لازم الطفل يكون عايش في بيئة بتدعمه، يعني البيئة دي تكون بتدعم كل أشكال السلوك الصحيح. ما ينفعش مثلا الطفل يبقى قاعد في بيت الأب بيشتم مثلا، وتيجي تقول لي والله أنا عايز أعدل سلوك الطفل ده عشان بيشتم. طب ما أنت لازم تعدل البيئة اللي الطفل عايش فيها. ما ينفعش مثلا الأب يكون مدخن وتيجي الأم تشتكي مثلا تقول لي الولد بيمسك القلم ويعمله سجارة ويحطها في بقه. طب احنا هنعمل ايه في النقطة دي؟ ما لازم نحسن البيئة اللي الطفل عايش فيها. لازم البيئة دي تكون بتدعم الطفل وبتساعده على اكتساب كل السلوكيات السليمة، ما يكونش فيها أي نماذج سلوكية سيئة. طيب ايه هي النماذج السلوكية السيئة؟ زي ما قلت كده موضوع التدخين مثلا، وزي الحاجة الأشهر إن مثلا حد بيتصل بالاب او حد بيسأل على الاب فالاب يقول للولد ايه؟ قول له نايم، قول له مش موجود، قول له نزل. الحاجات دي بتتكرر كتير طبعا زي ما كلنا عارفين. فدي طبعا هتخلي الطفل يبدأ يكذب لان هو شاف السلوك ده في البيت. فما نجيش بعد كده نقول والله ده الولد بيكذب، لا احنا اللي عملنا السلوك ده. فلازم اشتغل على تحسين بيئة الطفل. ورابع خطوة عندنا وهي الصبر. لازم تصبر على الطفل ده. انت بدأت تشتغل معاه، ما تستعجلش النتيجة، اصبر شوية لان في فروق بين الاطفال. في طفل هيستجيب من اول مرة، وفي طفل هياخد وقت على ما يبدأ يستجيب معاك ويبدأ يتعدل سلوكه او يبدأ يقوم بالسلوك الصحيح ويمحي السلوك الخاطئ او تبدل السلوك الخاطئ بالسلوك السليم. فلازم نصبر على الطفل، ولازم نبقى فاهمين ان احنا بنتعامل مع طفل. فلازم الطفل ده ياخد وقته لغاية ما يحقق الاستجابة اللي انا عايزها. ما ينفعش كمان اقارنه بطفل تاني واقول الطفل ده استجاب اسرع من ده، لا. انا لازم ادي كل طفل وقته، ولازم اخد بالي ان في فروق فردية في الاستجابات بين الاطفال. طيب هل انا هصبر على الطفل ده وافضل مستني بقى لما لا نهاية؟ لا طبعا. انا هحدد مدة معينة، وزي ما قلت في الخطوة الاولى احنا بنحدد ايه هو السلوك وبنقيس عدد مرات التكرار بتاعه او عدد مرات حدوثه. انا هنا بحدد مدة زمنية مثلا للخطة التدريبية بتاعتي، والله لقيت ان في نتائج بعد مثلا او في خلال 3 اسابيع مثلا، او السلوك ده عدد مرات تكراره ابتدت تقل. كان بيحصل الاول 10 مرات في الاسبوع بقى 8 مرات، خلاص انت ماشي صح حتى لو بطيء. وكان بيحصل 10 مرات بقى 6 مرات، تمام.
طيب كان بيحصل 10 مرات بقى 12 مرة، لا الخطة بتاعتك كده غلط، في مشكلة، تبدأ تراجع وتشوف ايه المشكلة اللي عندك. مش معنى ان احنا بنقول نصبر ان احنا هنصبر وخلاص، لا، احنا ماشيين على خطوات معينة، لازم اخد بالي من كل خطوة ولازم انفذ بشكل سليم. الخطوة اللي بعد كده هي السلوكيات الصحيحة. لازم تبدأ تركز على السلوكيات الصحيحة وتبدأ تتكلم عنها مع الطفل. يعني مثلا انت عندك طفل بيكذب، فهبدأ اجيب قصص عن الصدق وابدأ احكيها للطفل ده. ابدأ احكي له مثلا مواقف انا مريت بيها في حياتي وكنت صادق فيها وكان تأثيرها ايه على حياتي. ابدأ احكي له اي مواقف مريت بيها او حد مثلا من صحابي مر بيها. ابدأ اجيب له اي قصص، حتى لو هتعمل انت قصة، تألف انت قصة عن الصدق وعن فوائد الصدق مثلا، وهكذا. وتبدأ تكرر الموضوع ده مع كل سلوك بيقابلك مع الطفل. بيكذب تتكلم عن الصدق، بيسرق تتكلم عن الأمانة، وهكذا. النقطة دي تأثيرها قوي جدا مع الأطفال، نتائجها كويسة جدا، يعني من أهم النقط اللي لازم ناخد بالنا منها. لازم كمان تبدأ تنمي مهارات الطفل الاجتماعية وتنمي مهاراته اللغوية وتزود ثقته بنفسه. لازم تشتغل على كل النقط مع بعضها. لو عملت كل ده مع بعضه هتبدأ تلاحظ فعلا النتيجة، لكن ما تجيش تشتغل بتراخي وتقولي أنا عايز نتيجة، مش هتلاقي نتيجة. النقطة اللي بعد كده أو النقطة رقم 6، التعديل الفوري. تعديل السلوك لازم يتم بشكل فوري. النقطة دي اتكلمنا فيها كتير قبل كده. لازم التعديل يكون بشكل فوري. أول ما السلوك يحصل لازم أقوم بتعديله. ما ينفعش استنى بعدها بساعتين، بعدها ب3 لما ارجع البيت، ما ينفعش الكلام ده كله. تعديل السلوك لازم يتم في الحال. كل مرة هاجي اعدل فيها السلوك لازم اشرح للطفل ايه السلوك الخاطئ اللي هو عمله وايه النتائج اللي هتترتب عليه، وابدأ اكلمه عن السلوك الصحيح واشرح له برضو ايه النتائج او ايه فايدته. هنا ده هعمله كل مرة الطفل هيقوم فيها بالسلوك الخاطئ. يعني ما تجيش مثلا تشرح للطفل مرة بعد كده بعدها بيومين كرر السلوك فتقولي لا ما انا شرحت له قبل كده، لا ما ده طفل صغير، اشرح له تاني. هتفضل تشرح لغاية ما تقوم بتعديل السلوك او لغاية ما تحقق الهدف بتاعك. كل ما الطفل هيغلط كل ما هتشرح له الخطأ ايه والصح ايه وايه النتائج اللي هتترتب على كل واحد منهم. بكده هيبدأ الطفل يفهم وهيبدأ يربط التعديل اللي انت بتحطه بالسلوك اللي هو قام بيه. فدي فايدة ان التعديل يكون بشكل فوري. لكن لو انا استنيت مثلا لما ارجع البيت بقى يومين، او لما استنيت لما ارجع البيت بعد 4 ساعات، بعد 5 ساعات، استنيت بعد السلوك بيوم او يومين، كل ده هيبقى غلط. الطفل اصلا نسي هو عمل ايه ونسي الموقف ونسي كل حاجة، وازاي هيربط التعديل بالموقف بتاعه؟ مش هيقدر يعمل ده. فلازم ناخد بالنا من النقط دي وننفذها زي ما قلت قبل كده بشكل سليم. اخر نقطة عندنا هي التقييم. التقييم ده يعني ايه؟ يعني انا والله لقيت وانا بحدد ايه المشاكل اللي عندي او وانا بحدد السلوكيات اللي عندي فيها مشاكل، لقيت ان انا عندي سلوكين. تمام؟ بدأت على اول سلوك وحطيت له خطة مثلا وبدأت اشتغل مع الطفل عليها. اجي بعد اسبوعين او بعد 3 اسابيع على حسب ما انت محدد في الخطة بتاعتك، واعيد التقييم وابدأ اقيس. عندي كنت مسجل في البداية، علشان كده اكدت على نقطة ان احنا نسجل، تجيب ورقة وقلم تعمل جدول. اول خانة السلوك، تاني خانة ما قبل السلوك، تالت خانة ما بعد السلوك، يعني ايه السلوك اللي حصل وايه اللي حصل قبله اللي هو قلنا فيها هنحدد الدافع، وايه اللي حصل بعد ما قام بالسلوك ده انت عملت ايه معايا. قست السلوك ولقيت انه بيتكرر 10 مرات. لما جيت اعيد التقييم بعد 3 اسابيع مثلا او بعد ما المدة اللي انا محددها في الخطة بتاعتي، اقيس تاني اشوف السلوك اللي كان بيتكرر 10 مرات ده بقى 8، بقى 7، بقى 6، بقى كام. طول ما هو بيقل انا ماشي كويس، حتى لو ماشي بشكل بطيء زي ما قلت. طيب لقيت السلوك بيزيد يبقى الخطة فيها مشكلة، اعيد التقييم وابدأ اغير الخطة بتاعتي، اشوف ايه الغلط اللي عندي واشتغل عليه. ما ينفعش احط خطة وافضل شغال بيها وتقولي انا شغال بقى مع الطفل وهنشوف بقى ايه اللي هيحصل. لا، هنشوف امتى؟ ما انت لازم تحط مدة لإعادة التقييم ترجع تقيس فيها السلوك بتاعك وترجع تحدد ايه المشاكل اللي موجودة عندك. طيب قست ولقيت ان السلوك في البداية كان 10 مرات، دلوقتي بالخطة اللي انت عاملها بقى 9 او بقى 8. طب ما انت كده ماشي ضعيف برضو. تبدأ تشتغل اكتر على الخطة، تشوف محتاج تزود ايه.
ممكن تزود وما تلاقيش فرق، يبقى هنا هي استجابة الطفل كده. ممكن ازود والاقي تحسن، فما ينفعش انا اكسل حتى ان انا اعيد التقييم او اكسل ان انا اقيم الطفل من جديد. لا، التقييم او اعادة التقييم او التقييم كل فترة ده نقطة مهمة جدا لازم تحصل مع الطفل، لازم تبقى حاجة اساسية او بند اساسي عندك لازم بتعمله. وبتيجي تسجل استجاباتك زي ما بتعيد التقييم. سجلت الاستجابات اللي انا لقيتها في التقييم التاني كانت والله 1 2 3، واشوف الفرق بينها وبين الاولاني ايه، وابدأ اعدل النقط بتاعتي. كده احنا اتكلمنا عن خطوات عملية لتعديل السلوك. اتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وان شاء الله يكون بيحقق نتائج او بيساعدكم في تحقيق نتائج مع اطفالكم. وهستناكم تكتبوا لي في التعليقات ايه السلوكيات اللي محتاجين اننا نتكلم عنها في الفيديوهات الجاية ان شاء الله.